يلي عم تشوفوه قدامكم منه كيك عادي ومنه تشيز كيك، بس عم تتخيلوا إذا جمعنا اثنين سوا مع بعض شو معقول يطلع لنا؟ حلو بيشهي القلب. سيفوا الفيديو لنبلش. 4 بيض بحرارة المطبخ، ملعقة صغيرة من الفانيليا، بنخفقهم ليبيض اللون، بنرجع بنضيف شوي شوي كباية سكر، كباية زيت نباتي، بدنا علبتين من الجبنة الكريمية بحرارة المطبخ بنضيفهم تدريجيا، كباية من طحين الفرخة أو الفينو يلي هو أنعم أنواع السميد مع ملعقتين صغار من ال baking powder، بنحركهم وبننزلهم فوقهم وبنخفق، بس هالمرة ما بنبالغ بالخفق. بننزلهم بقالب مغلف بالزبدة ومرشوش كمان بطحين الفرخة وبنفوتهم على الفرن الحامي الرف الوسط 170 درجة. رح ياخد حوالي 40 دقيقة أو حسب الفرن تبعكم، وبيكون صار جاهز عنا. ما فيي خبركن عن الريحة قد ايه طيبة، فيكن تاكلوه لحاله وفيكن تضيفوا على الوجه يلي بتحبوه، إن كان مربى، عسل أو أي صوص كراميل، شوكولا مثل يلي أنا ضفتها. المكسرات المحمصة كتير بتلبق معه كمان. بتركه ليبرد، بنقطعه وبنقدمه. كتير طري بقلبه، طعمته ولا أطيب من هيك. بنصحكم تجربوه، ما تنسوا تخبروني وتبعتولي تطبيقاتكم، وألف صحة على قلبكم.